بلبنان بقى، كل السوريين لازم ترحل من لبنان. بلبنان بقى، كل السوريين لازم ترحل من لبنان. هو اللي قتل الشاب. هذا المخيم، ها هذا المخيم، شوفوا كيف عم يحترق، شوفوا كيف عم يحترق كلياته.